السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله سيد الفقهاء وعلى آله وصحبه العلماء، أما بعد، حياكم الله وبياكم في هذا الدرس، وهو الدرس الأول من مقرر المدخل إلى الفقه الإسلامي الذي وعدناكم أن نبدأ فيه بإذن الله عز وجل لنتعرف على هذا العلم الجليل، علم الفقه، ما تعريفه، ما بداياته، كل هذا بإذن الله عز وجل نتناوله في هذا المقرر. ونحن الآن على الموعد مع الدرس الأول. سجلت لكم هذه الدروس من جامع الملك سعود في مدينة جدة، لأنني وجدت الأنشط لي في الحديث والأكثر تفاعلا وحيوية أن أتحدث أمام الناس، ولكني أخصكم أيضا بهذه المقدمات وأخصكم بالتفاعل والإجابة عن أسئلتكم بإذن الله عز وجل. فتفضلوا إلى الدرس الأول. فهذا هو الدرس الأول من دروس مقرر المدخل إلى الفقه الإسلامي، أو المدخل إلى علم الفقه. وهذا المقرر وهذه الدورة هي من المقررات، وتتضمن عددا من المسائل المهمة لطالب العلم الذي يريد أن يدرس الفقه. ذلك أن الإنسان في دراسته للفقه يشرع في دراسة المسائل الفقهية المتعلقة والمسائل الشرعية المتعلقة بأفعال المكلفين، ولكنه يحتاج قبل ذلك إلى بعض المقدمات وبعض القواعد التي تتعلق بهذا العلم. ولا أحب أن أطيل في المقدمات، لأن أصلا هذه المادة هي مقدمة، فلا أحب أن أطيل في مقدمة هذه المقدمة، ولهذا نشرع بإذن الله عز وجل في هذا المقرر. أول شيء بإذن الله عز وجل نتعلم أهداف المقرر. الأول أن يتعرف الدارس على معنى الفقه وفضله وحكم تعلمه. الثاني أن يرغب الدارس في تعلم الفقه. هذا المقرر أيها الإخوة الكرام، وهذه الدورة تهدف إلى أهداف، من أهم هذه الأهداف ما يتعلق بالأهداف الوجدانية. الأهداف الوجدانية يعني من أهم أهداف هذه الدورة أن يحصل الإنسان في داخله رغبة تدفعه إلى دراسة الفقه، وأن يحصل له في قلبه وفي صدره تعظيم هذا العلم الجليل. ولهذا في الهدف الثالث أن يدرك الدارس المراحل التاريخية لعلم الفقه. الرابع أن يصير الدارس معظما لأئمة الفقه، معترفا بفضله مجلا لجهودهم. هذا هدف وجداني، لأننا أيها الإخوة الكرام إذا شرعنا مباشرة في دراسة الفقه، فإن بعض الدارسين لهذا الفقه يدرس الفقه بعض الدارسين لهذا الفقه يقدم على دراسة الفقه ويبدأ في دراسة المسائل، وليس عنده قناعة بهذا العلم، وليس عنده قناعة بهذا المذهب الذي يدرسه. تجده يدخل في دراسة الفقه وهو في نفسه وفي قرارة نفسه أن يقول هذا أقوال الرجال تمام، وكلام فقهاء نقبل منه ما وافق الكتاب والسنة، وما خالف الكتاب والسنة نضرب به عرض الحائط. فهو يفترض في نفسه وفي داخله أن هذا الكلام جزء منه استقي من الأدلة الشرعية تمام وبني عليها، وأن فيه مسائل لم تبنى على الدليل الشرعي. من أين أتت؟ هو يتصور ويتخيل أن جزءا من الفقه الإسلامي هو رأي محض، ونقصد بالرأي المحض يعني أنه رأي غير مبني على الدليل الشرعي من الكتاب والسنة تمام. بل إني أعرف واحد، وهذا استطراد، لما بدأ في دراسة الزاد المستقنع في كلية الشريعة، بدأ في نسخته في الزاد المستقنع يشطب على بعض المسائل، يقول أنا أريد أحفظ زاد المستقنع لكن أحفظ منه فقط ما وافق الكتاب والسنة، ما وافق القول الراجح. بدأ يشطب، هذا أقسام المياه 3 شطب عليها، هذا إيش مخالف الدليل والراجح أنها 2، وهكذا. فهو يتصور في قرارة نفسه أن هذا الفقه فقه مبني على أقوال الرجال المحضة.
الإنسان الذي يدخل لدراسة أي علم من العلوم، ليس فقط علم الفقه، أي علم من العلوم، إذا أقبلت على دراسته بهذه النفسية لا يمكن أبدا أن تحصله تحصيلا تاما أبدا. يعني أنا لو أعطيتك كتاب من الكتب قلت لك يا أخي تعال ادرس هذا، مثلا أبغاك تدرس إنجليزي، افترض مثلا قلت لك تعال ادرس إنجليزي، بس ترى الإنجليزي ما له فائدة، وأشياء كثيرة من هذا الكتاب اللي أنت تأخذه إنجليزي أكثرها أغلاط، والحقيقة أن جزء كبير من المقرر اللي عندك هذا مادة الإنجليزي مسائل ما ليس عليها العمل، واللغة الإنجليزية في وادي وهذا في وادي، تفضل ادرس الكتاب، ستجد حاجزا منيعا بينك وبين هذا الكتاب، صح ولا لا؟ أول أسبوع بتروح لعمادة الكلية تحذف المقرر، ويمكن تبطل من الدراسة أصالة. كثير من الناس يأتي ويسأل يقول كيف أضبط الفقه؟ الفقه علم متشعب، وهذا السؤال يمكن سئلته عشرات إن لم يكن أكثر من ذلك، كيف نضبط الفقه؟ فأقول أول خطوة لتضبط الفقه، إذا أنت تريد أن تضبط هذا العلم، أول خطوة لضبط العلم أن تكون على قناعة بهذا العلم. إذا لم تكن على قناعة، إنسان يأتي ويدرس علم الفقه مثلا زاد المستقنع ولا عمدة الفقه ولا الروض المربع ويقول لا هذه أقوال رجال، الفقه إنما يحصل من دراسة بلوغ المرام وعمدة الأحكام. كيف ستحصل الفقه إذا أنت في أول دراستك للفقه بنيت سورا وحاجزا منيعا بينك وبينه؟ واضح؟ فلهذا جاءت هذه المادة وهذه الدورة وهذا المقرر، حتى إذا أراد الإنسان أن يدرس الفقه يدخل من المدخل الصحيح ويدرس هذا العلم وهو على قناعة به، وهو يعرف نسب هذا العلم وسند هذا العلم وامتداد هذا العلم، وأن هذه المدارس الفقهية الموجودة، المدارس الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، أنها امتداد لمدرسة التي علم فيها النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة الفقه، وامتداد لمدارس الصحابة رضوان الله تعالى عليهم، وليس فيها مسألة واحدة إلا وهي مبنية على الدليل الشرعي. لا نقول أن النتيجة لابد أن تكون صوابا محضا، فإن كل مذهب من المذاهب فيه صواب وفيه خطأ، لكن لا يمكن لعالم يتقي الله عز وجل، عالم وإمام من أئمة الدين، لا يمكن أن يقول في شرع الله عز وجل حرفا ولا كلمة إلا بحجة ودليل. واضح؟ لا يلزم من هذا أن النتيجة صواب، فإن ليس كل مجتهد مصيب، كما سيأتي الإشارة إلى ذلك بإذن الله عز وجل، فإن المجتهد قد يصيب وقد يخطئ، ولكن المجتهد الذي يخاف الله والمفتي الذي يتقي الله عز وجل لا يمكن أن يتكلم في دين الله عز وجل من غير علم ولا دليل. واضح؟ ولهذا بعض الناس يقول لك هذه، حتى قالها أحدهم، أحد الطلاب مرة قالها لي صراحة، قال لو حذفنا من الروض المربع المسائل التي ليس عليها دليل ولا أثارة من الدليل لمزقنا منه صفحات كثيرة. هل يمكن إنسان ينظر إلى كتاب الروض المربع بهذه النفسية؟ هل يمكن أن يضبط كتاب الروض المربع تمام أو أن يتقنه؟ هذا لا يمكن. واضح؟ طيب، إذن الأمر الخامس أيها الإخوة الكرام أن يفهم الدارس الفروق بين المدارس الفقهية. ما الفرق بين المدارس الفقهية وما الفرق بين مثلا مدرسة أهل الحديث وأهل الرأي وأهل الظاهر، وما هي المدارس الفقهية المحدثة التي ظهرت في العصر الحاضر. السادس أن يعرف الدارس معنى التمذهب وحكمه ولا وحكمه، أن يعرف معنى التمذهب وحكمه ولا وحكمه، وحكمه نعم، ويفرق بين الممنوع منه والجائز. هذا بالنسبة للأهداف. بالنسبة لمفردات المقرر سنتناول بإذن الله عز وجل التعريف العام بعلم الفقه، ويتضمن معناه لغة وشرعا واصطلاحا، وموضوع علم الفقه وفضله وحكم تعلمه إن شاء الله، والمراحل التي مر بها الفقه الإسلامي، وخصائص مرحلة التشريع وهي أول مراحل الفقه وأهم معالمها، ثم الفقه في زمن الصحابة وأبرز فقهاء الصحابة رضوان الله تعالى عليهم، ثم المدارس الفقهية في زمن التابعين، ثم التعريف بكل مذهب من المذاهب الأربعة. يتضمن هذا التعريف اسم إمام المذهب ونسبه وتاريخه وعبادته وعلمه، والمراحل التي مر بها المذهب وأبرز فقهاء المذهب في كل مرحلة. ثم نتكلم بإذن الله عز وجل عن المذاهب المندرسة، المذاهب التي قامت في حقبة من حقب التاريخ، مذاهب فقهية قامت وكان لها أتباع يدينون بها ويقلدونها، ثم بعد ذلك اندرست وانتهت. ثم معالم الفقه في العصر الحاضر،
وبعض المعالم الرئيسية في ذلك، ثم التمذهب والموقف منه، ثم المدارس الفقهية أهل الحديث وأهل الرأي وأهل الظاهر والمدرسة العقلية، ثم الكلام عن أسباب اختلاف العلماء والموقف من ذلك.